تحياتي واهلا وسهلا فيكم مره ثانيه. هلا عندنا هون اليوم هي جريده كمان شتويه. شايفين هي لها سحاب داخلي. سحاب داخلي هذا سحاب داخلي، وهذا سحاب خارجي. فاللي صاحبه استعمل طريقه غلط. تصوروا انه اجى بيزر السحاب، بيسكر سحاب، وقام حط السحاب الفوقاني مع السحاب التحتاني. شايفين هون؟ وطبعا هذا نوع وهذا نوع ثاني. هذا سحاب ناعم، سحاب ناعم هذا، وهذا سحاب خشن. فهلا علقانة مع بعضها. وهلا هي يعني اذا بدنا نطالع هذا تماما نسحبه لبرا مشان نرجع هذا، فاحتمال تضرب السحاب هذا او تضرب هذا السحاب. والخيار الافضل انه واحد طبعا هذا يقصه، يعني يقصه بقطاعه او بنسه او شو تسموه انتم يعني، وتحط واحد تاني عوضه. وطبعا لازم تختار النمره الصحيحه واليات صحيح لشكل قفل السحاب، لانه على طول قفل السحاب بيجي باشكال متعدده. وشي نهار نسوي فيديو كامل على انواع السحابات، وكل واحد ايش بيختلف عن الثاني يعني. ففي كتير امور بتختلف عن الناس هنيك، بتحسب كل شيء بزبط، يعني لا ما بزبط، لانه كل واحد لازم يكون مثل نفس القياس، وفي احيانا في ارقام عليه وفي احيانا احرف، فهي لازم واحد ينتبه لها. يلا هلا بنبدا المرحله الثانيه، نشوف بدنا نقلعه ولا نقصه، بفرجيكم شلون. شايفين اخوتي، هي القطاعه لازم نقصه يعني، لانه شايفين هي القطاعه او البنسه او انتم شو تسموها ما بعرف. المهم هلا بدي اقطعها قدامكم شوفوها. طبعا انتبهوا انه ما ينضرب سحاب يعني. فتحاولوا بس الاطراف تحاولوا تبعدوها اول شيء. شايفين؟ تحاولوا تنوها شوي. شايفين؟ عم بحاول اتنيها يعني. شايفين؟ قطعته هلا. وهذا طبعا نشد عليه يعني، صاحبه عم تشد عليها كتير. طبعا هذا متأثر شوي، بس بنحاول نصلح له اياه، نصلح له اياه. هلا هذا القفل المضروب شايفينه. هلا ايش بنساوي؟ نرفعه لفوق، نرفعه لفوق لهون، وبدنا نطالعه من هي هالطرف هذا. هذا الطرف على طول بكون في شيء اسمه مثل النهاية يعني، هذا يعني ستوب يعني، هذا مشان ما يطلع القفل في العادي، في الحالات العادية يطلع لبرا يعني. فهي الشركات هون اللي سوت هذا على طول في هذا شيء اسمه مثل ستوب يعني او نهاية. هذا لازم نقصه حتى يطلع. فهذا قصه طبعا كمان بنفس القطاعة. شايفين يعني، بس ديروا بالكم ما يطير عليكم. قصيته. فهلا هذا بيطلع بسهولة يعني.
شايفين؟ يلا هذا القفل، هلا هذا لازم نجيب قفل تاني نفس النوعية. طلعوا هون في أحيانا في هون أرقام وفي أشياء مكتوبة ورا، فحاولوا أنتوا تقربوا، جربوا أكثر من واحد حتى يزبط. شوفوا أخوتي، هلا بعد ما هو نفس اللون إنه يجي كتير صعب يعني، فهلا لقينا لون أسود مناسب لهذا إله، نجربه. نرجع ندخله من هون، نرجع ندخله محل ما طلعنا أول واحد، نسحبه لتحت. ملاحظين؟ نحطه مظبوط مع بعضه. شايفين شلون اشتغل سحاب؟ طبعا بلون الأسود. شايفين؟ وطبعا السحاب القديم هو بالأصل اللي كان مسوي فيه غلط، هذا هو كمان شغال. شايفين؟ هلا هون زي مثل ما قلنا كسرنا هي النهاية أو الستوب، قطعة الستوب الموجودة دي، قطعة يعني اللي تمنع إنه يطلع القفل لبرا، كسرناها. هلا لازم نحط له واحدة تانية. طبعا كمان شوفوا الطرف الثاني بالاصل من الشركه الاصلي يعني، هي مثل هي ما في منها، هي ما ترجع، هي لانه صب هي بالاصل يعني، عم تصبوا السحاب يسووا بآلة صنع السحابات، هي تيجي رأسا، فلازم احط له وحده ثانيه يعني. هلا بنجيب وحده ثانيه ونحط لها، بفرجيكم شلون. هلا عندنا بيضه، وطبعا انا اخترت حجمها كبير مشان ما تمنع يطلع السحاب لبرا. هلا بنجيب بنسى نوع تاني، هي تلقط، هي او وحده تانية، وبنكبسها. شوفوا هيك يعني. نحاول يعني نجيبها أقرب شي للسن الأول. ونكبسها. هلا صارت خلص ثابتة وسحاب. شايفين ما بطلع منها، هي تمنع انه يطلع القفل لبرا. في حال واحد شد لحاله، احيانا لما واحد يكون عم يسلب شد لحاله او اي شيء يعني. هلا صارت غير لون، وهي غير سحاب غير لون، بس ما في حل تاني ابدا، والا اذا صاحبه ما عجبه لازم يبدل سحاب بشكل نهائي، ويحط كمان ما بيجي نفس اللون، لانه واحد حتى يدور كثير، لانه عاده الشركات بتسوي شغلات خاصه فيها يعني بنوع ولون الجيليتات اللي بتسويها او الجاكيتات، بتسوي شيء يتناسب مع هي الموديل المختارة تنزله. مثلا هلا هذا فيه اخضر فاتح، لازم يكون سحاب اخضر فاتح. هون ازرق، لازم احط سحاب ازرق. فهي يعني هي ما في شيء بالسوق هيك بهالالوان هي. فهي القديمه شوفوا قلعناها من السحاب القديم، مرجله هي يعني مثل هيك تحلايه او مثل هيك بتغطي انه هي سحاب كمان اصلي يعني. شفتوا شلون بنسويها؟ يعني هي عادة بشدوا فيها مشان هيك تسهيل لشد القفل لفوق. هيك هي بتجي عادة، ومدخلة بالفتحة هون أول شي على بعضها، بندخلها بالفتحة هون. شايفين؟ ندخلها بالفتحة هون، بنرفع لفوق. هي بنجيبها وندخلها لهون بين بعضها ونشدها مثل عقدة بتصير. صارت هيك وهيك. شايفين؟ هلا هي كمان خلصت وحليناها، وهو على طول التصليح ما برجع مثل ما الشركة مساويته، لأنه المواد اللي موجودة عند الشركة موجودة بوقتها يعني، بالموديل اللي هن مختارين يسووه يفصلوه يبيعوه يعني. فنحن بنحاول نصلح بالشيء الموجود عندنا كمان، لأنه لا يمكن كمان اللي بصلح خياطة إنه يكون عنده كل شيء موجود
بالاسواق او موجود بالشركات، يعني يكون عنده. نحن على طول في عندنا الشغلات الموجوده المتوفر يعني بنصلح فيه، ولا كتير صعب يروح واحد يختار ويدور له على قفل معين ويدور له على نفس اللون وكذا. كتير شغله مرهقه يعني ومتعبه وفيها خساره يعني. فهذا يكون وصلنا لنهايه الفيديو، وتحياتي لكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا، وان شاء الله حدا يكون يتعلم شيء يعني يفيده بشغله وحياته. بتمنى الخير للجميع، واذا عجبكم الفيديو يا ريت لايك ومشاركة واشتراك بالقناة، وتحياتي للجميع، وإن شاء الله نلتقي بفيديوهات كمان جاية أحسن وأحسن. شكرا لكم، مع السلامة.